السلام عليكم احلى متتبعين قناة ام صهيب، مرحبا بكم في فيديو جديد. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وبصحه جيدة، ونتمنى لكم سنة سعيدة ان شاء الله. ان شاء الله تدخل عليكم بالصحة والهنا وراحة البال وباش ما تمنيتو ان شاء الله. يا احلى متتبعين، سمحوا لي غبرت عليكم شحال هادي ما رميتش الفيديوهات. اليوم هنايا مشيت للكارفور، قلت علاش لا نشارك معكم الحلويات اللي راهم حاطين تما. صراحة واحد الكم هائل ديال les tartes والحلويات بزاف، يعني حاطين بزاف ديال الحلويات، وكان صراحة البشر بزاف، يعني كان عامر اليوم، وكانوا دايرين شي اثمنه زعما كاينه مناسبه. يعني كاينين les tartes اللي ب40 درهم، كاينين ب25 درهم، كاينين المهم 100 درهم، كل واحد كيتمشى على جهدو. المهم داكشي زوين. ايوا نتمناو ان شاء الله هاد السنة تكون سنة بداية للافراح والمسرات، وان شاء الله باش تمنيتو ان شاء الله. المهم اللي عنده شي امنيات، اللي عنده شي اهداف، انه من دابا من هذا النهار يحط الاهداف ديالو، شنو بغى يحقق في هذه السنة ان شاء الله، سنة 2023. وزعما كاينه عنده شي داكشي اللي بغى يدير، شي مشروع، شي المهم قرايه، المهم كل واحد واش باغي يدير. المهم يكون شي هدف باغي يحققه في هاد 2023، يعني يدير صو زعما كاين يدرسو ويخطط كاع لداكشي اللي خصو يدير في هذا 2023. ونتمنى التشجيعات ديالكم، تشجعوني ب les likes و les commentaires زوينه، المهم وتبارطاجيو هذا الفيديو باش يشوفوا كاع الاصدقاء ديالكم، وكثروا لي les likes، les likes، les likes، باش هكا تكبر القناة ديالنا وتكبر العائلة ديالنا ان شاء الله. هنايا صراحة حلويات، والله الا سمحوا لي الا شهيتكم، صراحة واعرين، يعني كتشوفي حلويات ينسيوك في الاخرين. المهم ال design انا ما ضايقاش، ما دقتش زعما كاين le goût كي داير، ولكن يعني من الشوفه باينين باللي زينين. راكو عارفين الحلويات عادي، السكريات فقط. المهم هنا نخليكم مع الفيديو، استمتعوا بالفيديو ان شاء الله. ان شاء الله نتمنى انه يعجبكم. الا عجبكم خليوا لي commentaire زوين و j'aime، الا ما عجبكمش ماشي مشكل.